السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم معايا في القناة ديالي لطيفة فود. اليوم غنقدم لكم واحد الكيكة اللي كتجي خفيفة وهشيشة منسمة بالحامض، بالنسمة ديال الليمون. المقادير ديالها بساط وهي سهلة في التحضير. بقاو معايا تشوفوا المقادير وطريقة التحضير. المقادير ديال هذه الوصفة: عندي 2 كيسان ونص ديال الفرص، كاين عندي 4 البيضات، كاس ديال السنيدة، نص كاس ديال الزيت، واحد الكاس ديال الماء، 2 خمارات حجم 8 غرام يعني عندي 16 غرام، وعندي واحد القشره ديال الحامضه، زيت ديال السيترون. هادو هما المقادير بساط. بقاو معايا نشوفوا الطريقه. غناخذوا الفرص، غادي نزيدوا عليه هاد الكاس ديال السنيده، غادي نحركو باش يتخلط مزيان، وغادي نزيدوا الخميره، دابا من بعد ما خلطت هاد العناصر الجافه غادي نبدا نزيد بشويه بشويه الماء. غادي نبدا نزيد هاد الماء بشويه بشويه، نزيدو بشويه بشويه الماء، نشوفوا شحال غادي يكفانا نيت باش تجمع لينا الخليط. دابا القوام انا رازت واحد 4 ديال الكاس ديال الماء من بين داك الكاس. دابا هنا هاد 2 كيسان ديال الفورس هنايا خداو ليا كاس و4 ديال الماء باش تكون عندي هاد القوام. غيبقى لينا نزيدو غير الزيت صافي. هذا هو القوام اللي حصلنا عليه. غادي نزيدو البيض، بسم الله. غادي ناخذوا البياض غنديروه في هذا الاناء، وغادي ناخذوا الصفر غنديروه هنا. الصفر هو درناه في هذا مع هذا الخليط، والبياض احتفظنا به، البياض ديال البيض احتفظنا به حتى نخلطوا هذا الصفار مع هذا الخليط. غنزيدوا قشره ديال الحامضه او ليمونه، غادي نحركوا حتى ندخلوا هذاك القشره باش يتنسم لينا هاد الكيكه. دابا غنضربوا هذا البياض البيض بالطرب الكهربائي حتى يطلع لينا. بعد ما خدمنا بياض البيض ها هو كيفاش طلع لينا. دابا غنزيدوه على الخليط اللي خدمنا قبل. بسم الله. دابا غادي ناخذو بشويه بشويه وغادي نخلطو ونحاولوا نخدموا بشويه باش ما نهرسوش هذاك البياض ديال البيض. غنزيدوا شويه اخر عاوتاني وغادي نبداو نخلطوه حتى نساليو هاد الكميه ديالنا عاد باش غادي نديروها في المول وتدخل الفران. الفران سخنته قبل على درجه حراره 180، وغادي ندير الخليط في هذا المول هذا اللي دهنته ورشيته بالدقيق. بسم الله. غادي ندخلوا الكيكه ديالنا للفرن لدرجه حراره ديالو 180، وتقريبا غتاخذ لينا شي 35 حتى 40 دقيقه ديال الطهي. الكيكه من بعد ما خرجتها من الفران ها هي خدات ليا تقريبا 35 دقيقه، ها هي كيفاش كتشوفوا خرجت. ودابا ان شاء الله نشوفوا معايا طريقه التزيين ديالها. غنحتاجوا للتزيين هاد الحامضه اللي درنا القشور ديالها، غادي نعصروها، وغنحتاجوا واحد 2 معالق كبار ديال السكر كلاصي.
حساب هذاك السيرو اللي درت ديال الحامض والسكر كلاصي. ها هي كنقدمها لكم بالصحه والراحه، نتمنى تجربوها. راه هي كتجي حامضه وزوينه بزاف ولذيذه، ونتمنى ان شاء الله تجربوها وتشجعوني بالتعليقات ديالكم وتنضموا للقناه ديالي وديروا اللايك. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. زوينه بزاف، المذاق عندها ديال السيترون، يا سلام. نتمنوا تجربوها ان شاء الله.